خلوني أقارن معاكم شاشتين، واحدة 8K واحدة 4K، وتقنيات كثيرة بتفيدكم في اختيار أحد هالشاشتين أو أي شاشة، فبسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وفي هالفيديو بقارن بين شاشتين، واحدة تجيب خاصية ال 8K وواحدة تجيب ال 4K، وبرضو مجموعة تقنيات كثيرة بشرحها ببسطها، ومن هالفيديو بإذن الله يمديكم تختاروا أحد هالشاشات أو الشاشة المناسبة لكم اللي تيجي عندكم في البيت وتكون أحد أكبر الشاشات اللي تجلسوا أكثر الأوقات عليها لمشاهدة المحتوى. حبدأ بشاشة ال LG CX، شاشة OLED تجي بحجم ال 65 إنش وتتوفر بأحجام أخرى، تعتبر شاشة ممتازة لمشاهدة المحتوى وأيضا الألعاب، وأيضا تقدم عمق سواد عالي، وهذا بفضل الإضاءة الذاتية لكل بيكسل. هذا الشيء معروف في الشاشات الأوليد، وأيضا LG تسميها هنا Self Lit Pixels. بشرح تقنيات وبسطها، وأيضا من شرح التقنيات هتعرفوا مختلف مسميات هالتقنية من شركات ثانية. فأول شيء خليني أشرح السيلف ليت بيكسلز. أول شيء البكسلات تلقائية الإضاءة. الحين لو رحنا لشاشات الليد العادية ال LED Light Emitting Diodes، الدايودات الصغيرة اللي تقعد تعطي الإضاءة، في العادة مبنية على تقنية الباكليت لايت، يعني يكون في إضاءة جدا خلفية موجودة كبيرة، بعدين الألوان هي تضبطها، والإضاءة تعطيكم اللون النتيجة حقته اللي انتم تشوفوها على الشاشة. هذا الشيء غالبا يتسبب في تسريب الإضاءة، واللون الأسود في المشاهد المظلمة ما راح يكون بالشكل المطلوب، حتلاقوه كأنه أسود شوي باهت. لكن مع الأولد تقنية السيلف ليت بيكسلز، البكسلات ما تحتاج إضاءة خلفية، لأن كل بيكسل يمتلك الإضاءة الخاصة فيه، فيقدر يحدد وش اللون اللي بيعطيه، أو أيضا يطفي بالكامل فيصير أسود طبيعي 100%. وهذا الشيء بيمنع تسريب الإضاءة، وراح يقدم عمق سواد مثالي في مشاهدة الأفلام، وخصوصا في المشاهد المظلمة. وكون إنه كل بيكسل يقدر يحدد الإضاءة اللي يبغاها بنفسه، هذا يعطي الشاشة نحافة، لأنه تذكروا قبل شوي أقول لكم في إضاءة الباكليت اللي تعطي الإضاءة على نفس الإيديات، فالحين هذا الشيء مو موجود. فالحين نحافة الشاشة جدا عالية لما يكون فيها التقنية هذه، يعني الشاشة ذي اللي موجودة تخيلوا أنحف من نفس الآيفون 12 اللي دوبه نازل. الشاشة تمتلك معالج ال A9 الجيل الثالث منه مع ال AI 4K اللي يستخدم الخوارزميات وتعلم الآلة لتحسين جودة الصورة والمحتوى زي إزالة الإزعاج. وأيضا من الأشياء اللي تمكنها تعلم الآلة هي معرفة صوت المحتوى اللي تشاهده وإعطاء أفضل إعدادات لهذا الصوت. الحين جربنا تشغيل محتوى 1080p و720p على الشاشة عشان نختبر ميزة الاب سكيلينج، اللي هي قبل ما اكمل اب سكيلينج اللي هي رفع السكيل، رفع المعيار، رفع الميزان بكل تبسيط. فإذا عندكم جودة صورة كذا صغيرة يصير لها اب سكيلينج، تحسين الجودة عشان تطلع لكم بمظهر ضخم وكبير وجميل. مصطلح الاب سكيلينج موجود في كامل نظام التقنية. حصلنا على وضوح وجودة جيدة عليهم، وشخصيا اعتبرها مرضية. ومع المحتوى ال 4K النتائج والجودة كانت ممتازة جدا، وخصوصا في المشاهد المظلمة، فتعتبر الشاشة مثالية لهذا الغرض. فلما المحتوى اللي انتم تشوفوه بطبيعته 4K بتكون الصورة خرافية، بس لما تشوفوا الصورة من ريسيفر، والريسيفر هذا قاعد يعطي قنوات تكون فول HD أو HD، انتوا حتشوفوا الصورة وتقولوا ليش مو صافية؟ لأنه اللي يبث المحتوى ما قاعد يعطي صورة صافية، مو من شاشتكم قوية لو كان فيها هالإمكانيات. الشاشة تدعم تقنية الدولبي فيجن IQ اللي تساعد في تضبيط السطوع والتباين والألوان بحسب الإضاءة الموجودة في الغرفة. مثلا لو كنتم تشاهدون محتوى في الفترة النهارية راح يزيد عندكم مستوى السطوع والتباين والألوان، والعكس مع الفترة المسائية. هنا أوضح شيء، الدولبي فيجن هي تقنية صورة، دولبي فيجن IQ هي تمكين الآلة، الاي كيو الذكاء حق الآلة، في تحسين محتوى الدولبي فيجن بالتناغم مع السطوع اللي عندكم. فدولبي فيجن ودولبي اتموس هذه تقنيات صوت وصورة من نفس شركة دولبي. الحين لو تلاحظوا نقطة مهمة، يوم تدخلوا على سبيل المثال أحد تطبيقات المحتوى زي نتفليكس، حتلاقوا عندكم أول ما تختاروا عنوان من العناوين حيطلع لكم تفاصيل جودة هذا العنوان اللي اخترتوه. فمثلا بيطلع HD، فتعرف ان الصورة مش حالك HD عادي. حيطلع لكم 4K، فهنا حيكون شيء مجنون. حتلاقوا محتوى مصور بالدولبي فيجن أو محتوى صوته دولبي اتموس، وأيضا حتلاقوا صوت 5.1. ما تطلع هالأشياء إلا إذا شاشتكم تدعم هذه الأمور، وهذا الشيء الجميل في الذكاء ما بين التطبيق والشاشة، بحيث إنه ما تطلع لكم أنواع محتوى وتقولوا ليش ما يشتغل كذا، فتعرفوا إنه المشكلة يا في الشاشة يا في التطبيق. لا، يطلع لكم الشيء المناسب لكم اللي يضبط على شاشتكم وأيضا على منظومة الصوت. ولو
حطيته 4K وما طلع 4K، ترى الموضوع بث من الانترنت، فاعرف انه يمكن له مشكله في النت. وبرضه في نمط اسمه فيلم ميكر، وصناع المحتوى والافلام احيانا يستخدموا هذا النمط عشان تشوفوا الفيديو او الفيلم او المسلسل اللي هم صوروه بهذا النمط بالطريقه اللي هم تخيلوها، اللي هم منتجوها، فانتم تشوفوها على طبيعتها. ال جي سي اكس تجي بدقة ال 4K وتدعم معدل تحديث حتى 120 هرتز، ايضا تمتلك استجابة عالية في الالعاب. وسويت لكم فيديو على القناة في الفرق بين معدل التحديث اللي هو الهرتز وبين عدد الاطارات في الثانية اللي هي الفريمز بير سكند، فدائما خليكم مشتركين وفعلوا التنبيهات، يمديكم تشوفوا الفيديو بعطيكم اياه في النهاية، اوكي اذكركم فيه. خلينا نكمل على هالشاشة واقول انه لاعبين البي سي اللي يبحثوا عن شاشة تدعم خاصية الجي سينك من انفيديا موجودة بهذه الشاشة. هذه التقنية تمكن من مزامنة الإطارات في اللعبة مع معدل التحديث حق الشاشة عشان تتخلصوا من مشكلة التقطيع والتعرجات أثناء اللعب. أيضا الشاشة تدعم تقنية الفري سينك من AMD، وتدعم تقنية ال VRR اللي هو ال Variable Refresh Rate، معدل التحديث المتغير، واللي حتكون مدعومة مع أجهزة الألعاب الجديدة زي البلاي ستيشن 5، الإكس بوكس سيريس إكس، وأيضا فكرتها تقريبا نفس الجي سينك والفري سينك، ولكن إنه في محتوى عام يشمل الكل. الشاشة فيها 4 منافذ HDMI 2.1، كل هذه المنافذ تدعم دقة ال 4K وأيضا ال 120 هرتز. وش الهدف من وجود هذه المنافذ و 2.1؟ ليش أدقق عليها؟ لأنه 2 HDMI 2.0 تعطي سرعة، 2.1 تعطي أضعاف السرعة، وبالتالي لو تبغوا 4K 120 هرتز من خلال هذا المنفذ حيقدر الشاشة تاخذ المحتوى حق ال 120 هرتز. وبرضه المنافذ تدعم ال VRR اللي قلنا عليها، فاشبك البلاي ستيشن على ال VRR، وبرضه تدعم ال E-Arc. وش الفكرة من ال E-Arc؟ لما يكون عندكم سماعة سبيكر يعتمد أيضا على الأرك، حيصير في أوامر من وإلى نفس التلفزيون عن طريق نفس منفذ ال E-Arc، وبالتالي طفي التلفزيون كله يطفي، شغل التلفزيون كله يشتغل، اللي هو اتكلم على الساوند بار والشاشة. وأيضا مسألة تناغم الصوت، وإنه الجودة حقت الصوت كل الاثنين يفهموا على بعض، احيانا ترى افضل من الاوبتيكال. الشاشه تدعم ميزه ال ALLM واللي هي اوتو لو ليتنسي مود. هذه الميزه حتتعرف على جهاز الالعاب او الحاسب بشكل تلقائي، وراح تقفل اي عمليه معالجه في الشاشه قد تؤثر على الاستجابه في اللعب، وهذا يعني انه الاستجابه في الالعاب حتكون افضل. وعلى فكره وقت الاستجابه اللي هو ريسبونس تايم، وقت الاستجابه في الشاشه هو 1 ملي سكند، فمره ممتاز. ال GCX تدعم ال HGIG، وبشكل مبسط هي ميزه ال HDR ولكن مخصصة للألعاب، والمفروض أنها تساهم في إعطاء ألوان أوضح وأفضل في ال HDR اللي متعودين عليها. الميزة هذه مدعومة من صناع أجهزة الألعاب زي البلاي ستيشن والإكس بوكس والكثير من ناشرين الألعاب، وللتوضيح لازم اللعبة نفسها تدعمها عشان تشتغل معكم بالشكل المطلوب. الشاشة أيضا تدعم تشغيل الوسائط من خلال منفذ اليو اس بي، وتدعم ملفات الفيديو الام بي 4 وأيضا الام كي في من ناحية الفيديو، وبرضه تدعم تشغيل الترجمة. ولكن في أنواع ضغط ملفات مختلفة، راجعوا نفس المصنع عشان تعرفوا وش نوع الكودكس الضغط المدعوم في هذه الملفات. النظام التشغيل اللي تكلمت عليه حيكون الويب او اس. نظام الويب او اس خاص بشاشات ال جي نفسهم، من خلال نفس زر الهوم. أول ما تضغط عليه بيطلع لكم تحت المنيوز القوائم، وخليني أشرح شوية أشياء. القوائم اللي موجودة تحت من خلال السمارت ريموت، الريموت الذكي، أقدر استخدمها واتنقل فيها. أقدر أضغط على زر الإعدادات ويطلع لي الإعدادات المختصرة وتغيير الصوت التلقائي وأشياء أخرى تلقائيا أقدر أغيرها بسرعة، أو أقدر أضغط ضغطة مطولة على هذا الزر وعلى طول بيوديني للقائمة المفصلة حقة الإعدادات اللي من خلالها أقدر أسوي أشياء كثيرة. برضو لازم أوضح إنه الويب أو إس هي منظومة متكاملة من تطبيقات، ونوعا ما أشوف تطبيقات جيدة ما هي بكثيرة، وأيضا عندكم إمكانيات أخرى زي نظام الثينكيو. ثينكيو خلنا نجيب الثينكيو، لا رحت للبحث. ميزة البحث هذا شيء ثاني بذكره شوي، ولكن الثينكيو يوم اشغله، يوم انا رابط حساب الثينكيو حقتي نفسها، حلاقي انه الاجهزة الاخرى اللي موجودة عندي تبدأ تتحمل هنا، وبالتالي اقدر اعرف الشاشة ايش ارتباطها، ايش تزامنها، ايش الاشياء الكثيرة اللي موجود عليها. لو على سبيل المثال في غسالة موجودة في البيت بهالتقنية بيطلع لي تنبيه، وشوفوا معدل الاجهزة اللي موجود هنا طلع. فانتم بالتالي ودكم اسوي فيديو عن ثينكيو، ابد قولوا لي في التعليقات واسوي لكم اياها. كون في نظام الويب او اس، ايضا في متجر تطبيقات ال
LG Content Store. من خلال نفس المتجر بتلاقوا تطبيقات كثيرة من نقدر نقول أشهر المطورين للتطبيقات. ما حتلاقوا قائمة ضخمة وكبيرة، ولكن حتلاقوا الأشياء المعروفة المنتشرة في منطقتنا. الشاشة اللي عندي في البيت مثلا رابطها على بليكس ورابطها على ثينكيو ورابطها على أشياء كثيرة، فبالتالي لما أدخل على البحث وأكتب أي كلمة حيبحث لي في المتجر وفي بليكس وفي اليوتيوب، ويبحث لي في كل مكان عن يا محتوى يا تطبيق يطابق كلمة البحث اللي أنا سويتها. واللي يتقروشون من القوائم اللي موجودة تحت تروح للأخير حتلاقوا عندكم تعديل. من هنا تقدروا تحركوا نفس القوائم اللي موجودة أو تلغوا بعضها زي اليو اف سي. لا بشيل اليو اف سي مان، اوكي موضوع صحة ورياضة اموري طيبة، بس ضرب يو اف سي لا فكني من الماضي. ولو لاحظتوا الابل تي في موجود، واكيد هنا اذكر اذا عندكم جوالات جديدة من شركات ابل يمكن يكون مشمول معاها اشتراك لنفس خدمة الابل تي في بلس. وبرضه ترى الاير بلاي مدعوم، وحتلاقوا نفس خانة الاير بلاي موجودة على نفس ثانك يو يوم تفتحوا نفس الواجهة. الشاشة تدعم نمط توفير الطاقة، وهنا راح يتم خفض السطوع لتقليل استهلاك الطاقة فيها. ايضا الشاشة تمتلك نظام صوتي بقناتين 2.2 بقوة 40 واط، تدعم تقنية الدولبي اتموس الخاصة بالصوتيات، ولكن المحتوى لازم يكون ايضا دولبي اتموس. وبعد التجربة الصوت اللي تقدمها نفس الشاشة نقي وواضح، ومجملا اعتبره مرضي وممكن يغنيكم عن شراء نظام صوتي مستقل، وهذا الامر يعتمد عليكم. فعلى سبيل المثال قاعد استخدم ايضا الجي اكس الصوت فقط اللي لقيت الفرق الكبير، اما كل شيء ثاني نفس الشيء مع السي اكس. وايضا مع الجي اكس جبت نظام صوتي فقط عشان استخدم النظام الصوتي مع المحتوى اللي يحتاج هذا النظام الصوتي، مثلا زي الدي تي اس وغيره من الاشياء اللي مو مدعومه بها الشاشه. ولكن الدولبي اتموس مدعوم هنا، فالمحتوى لازم يكون اتموس، بعدين بيطلع المحتوى رايق هنا، واكيد سماعات تكفي. اللي وده مرة يخلي التجربة أقوى ساعتها أجيب نظام صوتي. الشاشة فيها ميزة المعرض الفني. المعرض الفني هذا يتيح لكم الاختيار من صور محدودة في نفس المعرض الفني حقهم، سواء الصور المخزنة على الشاشة أو اللي تحملوها من نفس البوكيه اللي مختارينه LG. الحين للتوضيح، في شاشات زي سامسونج مضبطين على هالنمط إنه يمديكم تحملوا الصور الخاصة فيكم، ومع تقنيات زي سمارت فيو حقات سامسونج يمديكم تضبطوا محتوى خاص ويمشي. هذا الأمر هنا يمديكم تسووه مع الملفات واستخدام اليو اس بي، ولكن مو النمط هذا. واللي بصراحه احس انه صور ما بيها انا صور فنيه، اللي يحتاجها صور عائليه، فبالتالي البرواز يكون مره رايق لما يظهر لي الصور العائليه. ومتى ما بغيتوا تلفزيون شغلته. الشاشه تدعم الواي فاي والبلوتوث 5، ومن ناحيه المنافذ ذكرت انه 4 منافذ HDMI 2.1. ايضا في الشاشه في 3 منافذ يو اس بي 2.0، منفذ شبكه، منفذ الاوبتيكال اوتبوت اللي هو حق نقل الصوت عن طريق الفايبر اوبتكس، ومنفذ اي في، ومنفذ ميني جاك. والسي اكس ايضا فيها ريسيفر داخلي، فهذا الريسيفر بيساندكم في مساله برمجه القنوات مباشره من الشاشه بدون الاحتياج لريسيفر خارجي. شاشه ال جي سي اكس 65 متوفره في السوق السعودي من احجام متنوعه. دائما شوفوا الحجم الانسب لغرفكم، وترى الاسعار بتحصلوها في وصف الحلقه لانها دائما تتغير، فحط لكم مواقعهم منش علي بالموضوع. ايضا من ناحيه الايجابيات، الشاشه هذه ما حتخيبكم من ناحيه الالوان وعمق السواد اللي تقدمه، وهي مناسبه للالعاب وتعتبر خيار مناسب لو كنتم تبغوا افضل تجربه العاب مثلا على البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس الجديد. تدعم ايضا تقنيه الجي سينك، فحتكون ممتازه مع الاجهزه حقت الكمبيوتر اللي فيها جي سينك، وكونها بدقه ال 4K وال 120 هرتز تعتبر مناسبه لملاك البي سي ايضا. اما من ناحيه السلبيات، الشاشه اولد، وتقنيه الاولد معروفه انها تعاني من مشاكل في التطبيع. المشاكل هذه اصبحت قليله في الوقت الحالي، ولكن لا زالت موجوده عند بعض المستخدمين. عشان موضوع التطبيع انتبهوا، تخلوا صورة طالعة وتثبتوا هالصورة وما تكون متغيرة. هذا هو التطبيع اللي يصير. تلاحظوا زمان يوم يكون في عندكم شعار قناة والقناة دائما حاطين عليها متغيرون القناة وما زلتوا تشوفوا الشعار باهت كذا، هذا هو التطبيع. الشيء اللي تمنيته الثاني في الشاشة انه النظام التشغيلي يكون في متجر وتطبيقات اكثر، تطبيقات مثلا حقت كلاود وغيرها. وايضا النظام التشغيلي يحتاج تعود، خصوصا مسألة الحركة من خلال نفس الماجيك ريموت. LG في الماجيك ريموت اختارت يكون كل شيء موجود على الريموت كنترول نفسه. للتوضيح، يمديكم تبرمجوا ريسيفرات وبعض الأجهزة على نفس الريموت بحيث انه يخدم لكم جهازين بدل جهاز واحد، فتصيروا تقلبوا القنوات حقات الريسيفر، ترفع الصوت من الماجيك ريموت. وهالموضوع عشان يشتغل لازم يكون نفس الريسيفر مدعوم في الماجيك ريموت، وهذا الامر حتلاقوه بتناغم جدا كبير. من يوم ما تشبكوا القطعة على HDMI ترى نفس السيجنال حقت ال HDMI نفسها هي اللي تقول للشاشة وش اللي انشبك. صار في زي الاي دي برضه يمر على الاتش دي ام اي هويه. اجي الحين للشاشه الثانيه واتكلم على ال جي نانو 97، وهي بتقنيه النانو سيل، تقنيه مختلفه، وبرضه الشاشه بدقه ال 8K.
اقوى دقه. هم تشوفوا الحين عندكم الاجهزه الجديده حقت الالعاب مكتوب عليها 8K، محتوى الاجهزه ذي ممكن يكون 8K تقدر تشغلوا عليه، وهنا الشاشه حتعرض لكم ال 8K كمحتوى. وال 8K بطبيعته في عدد بكسلات اكثر، فنتكلم تقريبا على 33 مليون بكسل موجود في حجم الشاشه هذه. ملايين البكسلات هنا قاعدين ينتفضوا على اساس يطلعوا لكم صوره. الشاشه تجي بتقنيه النانو سيل، هذه التقنيه تساعد في امتصاص التدخلات الضوئيه الموجوده في نفس الالوان. هذا الشيء حيخلي الالوان في الصور طبيعيه وافضل. برضو الشاشه تدعم ميزه الفول اري ديمينج، هذه التقنيه تساعد في تحسين التباين ومستويات اللون الاسود، ومن هنا جاء مساله الديمينج انها تقلل نفس السطوع والالوان الباهته من خلال التحكم باضاءات ال LED. على سبيل المثال لو كان في مشهد مظلم وما في الا القمر، هذه التقنيه حتخلي اضاءه ال LED تشتغل على نفس القمر، وهذا الامر بيساهم في اعطاء الوان وتباين وعمق سواد افضل في المشاهد المظلمه. على طول جاب بالكم نانو سيل او اولد، اي التقنيتين اكثر. هنا بتحصلوا على بكسلات اكثر، ولكن في الاولد السواد مو طبيعي. فاذا انتم يهمكم الصوره، السطوع، الحجم، الاشياء التقنيه اكثر من ناحيه حجم الصوره، هنا إذا ودكم بألوان واقعية حقيقية وسواد بالذات حقيقي، أولد. أرجع لها الشاشة وأقول أنها تمتلك معالج ال A9 الجيل الثالث منه للارتفيشال انتليجنس، هو نفس المعالج الموجود في شاشة CX، ولكن هنا يعطي دعم إلى ال 8K. طبعا المعالج حيستخدم مزايا تعلم الآلة في تحسين محتوى 2K وال 4K عشان يتناسب مع دقة ال 8K، وهنا نفس فكرة الاب سكيلينج اللي تكلمت عليها قبل شوي. فأنتوا تخيلوا محتوى الريسيفر يوم يصير له اب سكيلينج، ترهيم، تضبيط، تكبير حجم وتصفية، وتشوفوه على ال 4K. حلو. ال 8K المفروض 4 مرات اكثر من ال 4K نسبيا تقنيا. فهنا تخيلوا انه الشيء اللي عادي HD 720 يصير له اب سكيلينج عالي، هنا احيانا الصوره تلاقوها مزعجه لانه ما حتبان مره كويسه. المشكله مو بالشاشه، المشكله في المحتوى. المحتوى لازم يكون خرافي عشان الشاشه تستغل تقنياتها وتعطيكم شيء مره ممتاز. وامر الاب سكيلينج مقبول في الاتش دي وايضا مقبول في الفول اتش دي، ولكن مع دقه اعلى من الفول اتش دي. زي مثلا الاب سكيلينج مع ال 4K النتائج حتكون جيده جدا ومرضيه، ومع محتوى ال 8K النتائج والتفاصيل ممتازه، وفعلا تعتبر نقله مقارنه بال 4K. هنا اذكر انه محتوى ال 8K لسه ما انتشر، كاننا نتكلم قبل 10 سنوات والاتش دي او قبل 5 سنوات وال 4K ما كان محتوى منتشر وقتها. فبالتالي اذا جبتوا شاشه من المستقبل تقنياتها زي ذي حتلاقوا انه استثمار ممتد، ولكن ايضا في البدايه بتعانوا في ايجاد محتوى 8K. البلاي ستيشن 5 والاكس بوكس السيريس اكس يشغلوا ال 8K، ولكن وين محتوى ال 8K؟ وين محتوى ال 8K؟ نوعي مره وقليل. حتى على اليوتيوب يوم تحملوا فيديوهات او تشغلوا فيديوهات 8K يبالكم مو نت فايبر، يبيلكم نتات فايبرات. النظام التشغيلي هنا الويب او اس اللي برضو تكلمت عليه قبل شوي، نظام ممتاز، ومن خلال التطبيقات اللي فيه تقدروا تسوي الشيء اللي تحتاجوه، ولكن التطبيقات تعتبر نوعا ما محدودة. وبرضو الشاشة تدعم ميزة الثينك يو اي اي، وتدعم تقنية الاير بلاي، وايضا تدعم ميزة الهوم كيت من ابل. وعلى فكرة ايضا السي اكس تدعم الهوم كيت من ابل، واللي فكرتها نفس فكرة الثينك اي اي، ولكن هنا تتحكموا بمنتجات ابل والمنتجات المدعومة في هوم كيت من ابل. وميزة مهمة مع هوم كيت والثينك يو للشاشتين اللي ذكروا في هذا الفيديو، انه اي تطبيقات IoT انترنت الاشياء مدعومة في هالمنصتين تطلع لكم على منصة الثينك يو او في هوم كيت. ثينك يو ايضا يمديكم تسووا روتينات، الصباح وش تسوي الشاشه، وش تسوي الاجهزه اللي ثينك يو، والمساء وش تسوي، وش رايكم؟ قلت لكم اسوي فيديو عن ثينك يو ولا لا؟ زي مساله الهوم كيت برضو تقدروا تسوي شيء اسمه روتينز، عوائد واشياء تسووها من خلال نمط روتين محدد انتم تسووه، تمموا مهام محدده بسلسله محدده في وقت محدد. الشاشه تعتبر احد الخيارات المناسبه للالعاب لانها تقدم استجابه جيده في الالعاب، وتدعم امكانيه اللعب بدقه ال 4K و120 هرتز. ايضا الشاشه تدعم ميزه الفري سينك من AMD، واللي سبق وشرحتها مع شاشات السي اكس في هذا الفيديو. وعلى فكره الشاشه تدعم نقل الصوت باستخدام تقنيه الاي ارك. هنا ما في جي سينك، فاذا عندكم بي سي بكرت معالج رسوميات من انفيديا في تقنيه الجي سينك وتبغوا تستفيدوا منها، هذه الشاشه للاسف ما حتكون الخيار الجيد. وايضا الشاشه تدعم الدولبي فيجن، تدعم ال HDR10، وتدعم تقنيات صوره كثيره، وتدعم ايضا المحتوى الصوتي من دولبي اتمس، ولكن المحتوى لازم يكون
يكون برضو دولبي اتمس. ومن ناحيه الصوت عندكم قناتين ال 2.2 وتعطي 40 واط كقدره. الشاشه فيها 4 منافذ من نوع ال HDMI 2.1. نفس الامر اللي ذكرته عن الشاشه الاولى في ال HDMI ينطبق هنا. وايضا كل هالمنافذ تعطيكم 8K. واذكركم المنفذ حق 2.1 اذا ما استخدمتوا معاه كيبل صحيح يمكن يصير تقطيع في الصوره ويصير في مشاكل في الصوره ما بين الجهاز اللي يعرض المحتوى وما بين الشاشه، بالذات لو 8K وهالكيبل ما يدعم حتلاقوا شيء سيء قاعد يطلع من ناحيه الصوره وحتشكوا في الشاشه في جهاز الالعاب. والموضوع ابسط من كذا، مجرد الكيبل لازم يكون 2.1. ايضا في الشاشه في 3 منافذ USB 2.0، منفذ شبكه، منفذ اوبتيكال اوتبوت، وايضا منفذ AV اللي هو الميني AV، وباقي المنافذ مكتوبه امامكم. وفي منفذ الدش عندكم، فيمديكم تشبكوا نفس الكيبل حق ساتلايت بدون الاعتماد على ريسيفر. في ريسيفر داخلي موجود في الشاشه، قروشه مساله نقل القنوات وترتيبها ولكن موجوده كخاصيه. الشاشه متوفره في السوق السعودي وايضا اكيد في اسواق عالميه. بحط لكم روابط في وصف الحلقه في صندوق الوصف. ودائما قيموا احتياجاتكم، ما اقول هذه الشاشه وبس، لا شوفوا التقنيات اللي ذكرتها شبيهاتها في شركات اخرى واختاروا الشيء اللي انتم تبوه. ايضا شيء جدا مهم، ايجابيات الشاشه 8K، تباين الالوان مره رايق وممتاز، وحتكون كويسه في مساله اللعب باحتياج ال 120 هرتز لشاشه مدعومه، هنا تدعم ال 120 هرتز، فحتكون كويسه على البلاي ستيشن 5 وايضا الاكس بوكس سيريس 6 على سبيل المثال. اشياء تمنيتها تكون احسن، اذا كنتم تبحثون عن شاشه تقدم عمق سواد افضل فهذه الشاشه غير مناسبه لكم. ايضا ممكن ما تكون خيار مناسب لو المحتوى اللي تشاهدوه دائما هو بدقه الاتش دي والفول اتش دي. حتلاقوا نفسكم عندكم شاشه تعطي خيارات مره كويسه ودقه عاليه ولكن المحتوى سيء، وبالتالي حتشوفوا البكسلات والمربعات وقروشه وحاله جدا سيئه، فما حتستفيدوا من هالشاشه. ولو ودكم تحلوها ترى في ريسيفرات وفي ايضا نقدر نقول وسائط بث محتوى تكون رخيصه، فيمكن زياده 300 400 500 ريال وايجاد جهاز وسائط يشغل بدقه كويسه حيخلي لكم الشاشه دي استفادتها اكبر بالنسبه لكم. نهايه الفيديو كل فيديو ايش رايكم؟ هذه كانت شاشتين وعرضتهم، واحده نانو سيل، واحده عندكم بتقنيه الاولد، اختاروا ما بينهم. ودكم اسوي عن شاشات ثانيه من شركات ثانيه قولوا لي في نفس التعليقات في هالفيديو، واتمنى يا رب العالمين التقنيات الكثيره تستفيدوا منها بغض النظر اشتريتوا شاشات او لا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. كيف بس اللقطات كلها ظلام كذا، تعرفوا فيلم ميكر مود؟ لا بطلت، كنت ابغى بس لا بطلت. المهم كان كله داكن كذا. انبسطوا واشوفكم على خير.